بونجور تو الموند. اليوم ان شاء الله لو كور اللي غنديرو هو لي بيل. الوغ كيف ما كنعرفوا ان الشيمي هو واحد ليتود ديال فا اي فيان ديال لي زيليكترون. كيكون عندنا اتوم فيه بزاف لي زيليكترون، كيكون عندنا اتوم عنده بوزوان ديال لي زيليكترون، وهاد لي دو اتوم كيديروا واحد لا رياكسيون شيميك اللي فيها فا اي فيان ديال لي زيليكترون باش يوقع واحد ليكيليبر. وكنعرفوا من جهه اخرى ان الالكتريسيتي هو باساج ديال لي زيليكترون، يعني كيكون عندنا دي زيليكترون كيدوزو من واحد السيركوي، هاد السيركوي اوتوماتيكمون كيولي فيه كورون الكتريك. لو كور ديال لي بيل ديال اليوم كيقول لك علاش ما نستغلوش لو فا اي فيان ديال لي زيليكترون في لا رياكسيون شيميك باش نديرو ليليكتريسيتي. باش تفهموني مزيان وجدت لكم جوج ديال لي بيشار. الوغ البيشار الاول غادي نديرو فيه سوليوشن ديال سلفات دو كويفر، والبيشار الثاني غنديرو فيه سوليوشن ديال سلفات دو زنك. الوغ دابا عندنا جوج ديال لي سوليوشن كاينين جوج ديال لي بيشار. ابري غادي نحطو اون بلاك ديال الكويفر في سوليوشن ديال الكويفر، وغنحطو اون بلاك ديال الزنك في سوليوشن ديال الزنك. وبيان سور باش ناسيغيو واحد لا ليزون ما بين لي دو كومبارتيمون كنديرو ان بون سالان. البون سالان هو اللي كياسيغي ليا لا ليزون ما بين هاد جوج ديال لي كومبارتيمون. الوغ اللي غيوقع هو انه في لا سوليوشن ديال الزنك غتكون عندنا واحد لا رياكسيون دوكسيداسيون. سوسي دي انه هاد البلاك ديال الزنك غتحول لينا من زد ان لزد ان دو بلس دو زيليكترون. هاد لي دو زيليكترون غيطلعوا فيا واحد السيركوي اللي غنركبوا فيه امبيرمتر او ريزيستانس، وغيمشيو للكومبارتيمون الثاني. ملي غيمشيو للكومبارتيمون الثاني غيلقاو في او دو بلس كيتسنى فيهم. سوليوشن ديال في او دو بلس غيلقاوها كتسنى. الوغ باش يتفاعلوا معاها غيديروا واحد لا رياكسيون دو ريدكسيون اللي هي في او دو بلس دو زيليكترون تعطينا في او. وهاد في او غيدير هنا ديبو ديال الكويفر. الوغ هنا غيكون عندنا كوروزيون ملي غيتحول لنا زد ان لزد ان دو بلس، وهنا غتكون عندنا ديبو ملي غيتحول لنا في او دو بلس لفي او. الوغ هنا كيف ما كتلاحظوا لي زيليكترون مشاو من الكومبارتيمون الاول للكومبارتيمون الثاني. الوغ كان عندنا واحد الباساج ديال لي زيليكترون، وهذا الباساج هذا ملي غنشوفوا في الامبيرمتر غنلقاو انه دار لينا كورون الكتريك، حيت الامبيرمتر غيعطينا ان الكورون الكتريك مثلا او لانتونسيتي دو كورون الكتريك ما بقات زيرو، تبدلات ولات مثلا اي ايتيغال ا 2 ملي امبير باغ اكزومبل. الوغ هنا كنلاحظوا ان من الشيمي ومن دو رياكسيون شيميك قدرنا اننا نديرو ليليكتريسيتي، قدرنا اننا نديرو برودكسيون دو ليليكتريسيتي. هذا الكومبارتيمون ديال زد ان اللي كتوقع فيه لوكسيداسيون كنسميوه لانود، وهذا الكومبارتيمون اللي كتوقع فيه لا ريدكسيون كنسميوه الكاثود، وهذا المونتاج كامل اللي وريتكم اللي فيه لانود واللي فيه الكاثود واللي فيه لوكسيداسيون والريدكسيون كنسميوه مونتاج ديال اون بيل. وباش تقدروا انكم تفهموا هذا لو كور اكثر وبلا ديتاي تبعوا معايا لا فيديو. باش نتعرفوا على لوبجيكتيف ديال لو كور ديالنا مزيان غادي نمشيو وغنهضروا على الشيمي اولا. الشيمي شنو كنعرفوا عليها؟ الشيمي لا كومبوزونط برينسيبال ديالها هي لاتوم، فيها ان نوايو فيها دي زيليكترون. فالشيمي كدير لنا ليتود ديال لي رياكسيون شيميك. كيكونوا عندنا جوج ديال لي زاتوم، هاد جوج ديال لي زاتوم كيقلبوا على لا ستابيليتي، وباش يوصلوا لهاد لا ستابيليتي كيديروا واحد لو فا اي فيان ديالاش ديال لي زيليكترون، وهاد لو فا اي فيان ديال لي زيليكترون هو اللي كنسميوه اون رياكسيون شيميك. فهنايا الشيمي تو سامبلومون كدير لينا لا ريلاسيون ما بين لي زاتوم او كيفاش كيكون ليشونج ديال لي زيليكترون ما بين جوج ديال لي زاتوم. الالكتريسيتي وكيف ما قرينا في ار سي و ار ال و ار ال سي شفنا ان الالكتريسيتي هو واحد الباساج ديال لي زيليكترون. البرانسيب كيقول لك انه فين ما لقيتي لي زيليكترون غتلقى الالكتريسيتي، و لو سونس دو موفمون ديال لي زيليكترون كيكون مقابل او لا معاكس لو سونتر دو موفمون ديال لانتونسيتي دو كورون الكتريك. فهنايا هذا هو لو برانسيب ديال الالكتريسيتي. عندنا لي زيليكترون عندنا الكتريسيتي، ما عندناش لي زيليكترون ما عندناش الكتريسيتي. وهادشي قريناه في الليسي كامل، قريناه في ترون كومان، قريناه في بروميير اني باك، وعاودنا قريناه في الدوزيام اني باك. فهنايا كنشوفوا انه كاين واحد لو مو اللي كيتعاود في الشيمي وفي الالكتريسيتي، يعني هو لا باز ديال الشيمي وديال الالكتريسيتي واللي هو لي زيليكترون.
فكنلاحظوا ان الشيمي كتدرس لينا لو فا اي فيان ديال لي زيليكترون، والالكتريفيتي كتقول لك ان هذاك لو فا اي فيان ديال لي زيليكترون كيعطينا كورون الكتريك. فهنا هاد لو كور هذا كيحاول انه يبين لنا كيفاش نستثمروا هاد لو فا اي فيان ديال لي زيليكترون ما بين لي زاتوم واللي كنقراو في الشيمي فاننا نديرو ان كورون الكتريك. فهنا كتشوفوا انه عندنا واحد لو فا اي فيان ما بين جوج ديال لي زاتوم نسميو هادي A1 وهادي A2. كاين واحد لو فا اي فيان ديالاش ديال لي زيليكترون. فليدي ديال نوترو كور اليوم كتقول انه مادام كيكون عندنا واحد لو فا اي فيان واحد ليشونج ديال لي زيليكترون ما بين جوج لي زاتوم، علاش ما نستغلوش هاد ليشونج هذا ديال لي زيليكترون في اننا نديرو ان كورون الكتريك. غنمشيو دابا لابارتي الاولى ديالنا واللي هي مونتاج انود كاثود. دابا غادي نمشيو للمختبر، غنمشي انا وياكم للابوغاتوار، نلفو الطابليات ديالنا، طابليات بيضين مقادين داكشي مقاد هو هذاك، وغادي نجيو ونحطو جوج ديال لي بيشير. نحطو بيشير الاول فيه سوليسيون ديال سولفات دو 5 سولفات دو 5 اللي فيها Zn2 بلس SO4 2 موا، وغنحطو واحد البيشير الثاني فيه سولفات دو كويفر واللي هو Cu2 بلس SO4 2 موا. جينا حطينا هاد لي دو بيشير وعمرنا الاول بسوليسيون ديال سولفات دو 5 وعمرنا الثاني بسوليسيون ديال سولفات دو كويفر. من بعد غادي نجيو وغنحطو دو بلاك. البلاك الاولى اللي غنحطوها في سوليسيون ديال 5 غتكون بلاك ديال 5 جايه يعني 5 سوليد، والبلاك الثانيه اللي غنحطوها في سوليسيون او السولفات دو كويفر غتكون بلاك دو كويفر Cu سوليد بيان سور. ومن بعد ملي غنكملوا هادشي غادي نديروا واحد لو كورون او غنديروا واحد السيركوي ما بين هاد جوج ديال لي بيشير. هاد السيركوي هذا غيكونوا فيه جوج حوايج. الحاجه الاولى امبيرمتر. علاش امبيرمتر؟ باش نقدروا نعرفوا واش كيكون عندنا برودكسيون ديال لينيرجي الكتريك او لا، باش نعرفوا واش عندنا انتونسيتي دو كورون الكتريك او لا. ونحطوا بيان سور واحد لا ريزيستانس هنايا ار. علاش ريزيستانس؟ غير باش ما يوقعش لينا كور سيركوي، حيت الا كان عندنا باساج ديال الالكتريسيتي ولا ديال الكورون الكتريك اللي ما كيتستعملش هذا كيتسمى كور سيركوي. فهنايا غنحطوا هذا المونتاج هذا وغنزيدوا واحد لا بارتي اخرى واللي هي ان بون سالان. نحطو ان بون سالان، وهاد لو بون سالان هذا من بعد غنعرفوا شنو هو لو رول او لي رول ديالو. هاد لو بون سالان غنحطو فيه NH4 بلس اي Cl موان. فهذا هو سكون ابل لو مونتاج دون بيل. وهذا السؤال هذا كيتحط بزاف في الوطني في ليكزامان ناسيونال، كيقول لك قاد ليا لو مونتاج ديال اون بيل. ملي تبغي تقاد لو مونتاج ديال اون بيل عندك لي بيشير، عندك سوليوشن دو سوليوشن، عندك لي دو بلاك، و بيان سور عندك لو كورون او لا لو سيركوي الكتريك او لو بون سالان. هادو هما لي بارتي او لا هادو هما لي كومبوزونت ديال اون بيل. هذا بيان سور كيتسمى كومبارتيمون 1 كومبارتيمون 1 وهذا كيتسمى كومبارتيمون 2. فهنا عندنا كومبارتيمون 1 وعندنا كومبارتيمون 2. فبور ريكابيتولي دخلنا للابوغاتوار لابسين البيض ياك عاقلين. دابا رحنا لابسين البيض ومريحين في اللابوغاتوار ديالنا، حطينا لي دو بيشير، حطينا لي بلاك، حطينا هاد لي كومبوزونت، كومبارتيمون الاول الكومبارتيمون الثاني، درنا السيركوي الكتريك، وقلت لكم يلاه نمشيو نريحو نديرو كلاسه ونريحو نشوفو واش غيوقع. فدابا نريحو واحد شويه، نتسناو واحد 10 15 20 دقيقه ونشوفو واش غيوقع. فمن بعد ما ريحنا عمرنا براد ديال الاتاي ديالنا مريحين كنتسناو، دازت واحد 35 دقيقه تقريبا وبداو كيوقعوا دي شونجمون. هاد لي شونجمون عباره على انه اول حاجه هاد لا بلاك ديال الزنك بدات كتوقع ليها كوروزيون، اون كوروزيون يعني بدات كتاكل، ولا بلاك ديال الكويفر بدات كتغلاض، بدات كتوقع لها سكون ابل ان ديبو. فهنا لاحظنا ان البلاك ديال الزنك بدات كتاكل، وبالمقابل كل ما البلاك ديال الزنك بدات كتاكل البلاك ديال الكويفر كتبدا كتغلاض. فهنايا هذه كنقولوا انها كتوقع لها كوروزيون، وهاد لا بلاك الثانيه ديال الكويفر كيوقع لها ديبو.
هنايا باش نفهموا شنو وقع غتبع معايا مزيان. في الكومبارتيمون الاول كانت عندنا سوليوشن ديال زد ان دو بلس و بلاك ديال زد ان، هادي الكومبارتيمون الاول. وفي الكومبارتيمون الثاني كان عندنا سوليوشن ديال في او دو بلس و بلاك ديال في او. ففي الكومبارتيمون الاول لاحظنا ان زد ان بدا كيتناقص، وقعت ليه واحد لا دومي رياكسيون، حيت ما يمكنش انه يكون بدا كيتناقص غير بوحدو، ضروري انه وقعت ليه واحد لا دومي رياكسيون اللي خلاتو انه يبدا يتناقص. وفي الكومبارتيمون الثاني في او اش وقع ليه؟ بدا كيتزاد، ان زد ان بدا كينقص، في او بدا كيوقع ليه ديبو، يعني بدا كيتزاد، يعني حتى هو وقعت ليه دومي رياكسيون اخرى الثانيه ديالو. هنا نسميوها دومي رياكسيون 1 دومي رياكسيون 2. الوغ في الكومبارتيمون الاول زد ان باش يتفاعل مع من غيتفاعل؟ يتفاعل مع زد ان دو بلس. علاش؟ حيت في الكومبارتيمون الاول كاين غير بلاك ديال زد ان و سوليوشن ديال زد ان دو بلس، كاينين غير بجوج، ما يمكنش انهم يتفاعلوا مع شي حاجه اخرى. فزد ان تفاعل مع ياش؟ تفاعل مع زد ان دو بلس. وهنا في الكومبارتيمون الثاني شنو وقع؟ اللي وقع هو ان هاد لا بلاك ديال في او بدات كتغلاض، يعني بدا كيتكون لينا في او. هادي سي لوجيك. هنايا قلنا انه زد ان بدات كتوقع لها لا كوروزيون، بدات كتاكل، يعني بدات كتحيد، بدات كتحول زد ان كتحول زد ان دو بلس. هنا العكس، هنا في او بدات كتكون، يعني في او دو بلس تحولات لاياش؟ في او. فهنايا باش نديرو المعادله ديالنا زد ان دو بلس بلس جوج ديال لي الكترون في او دو بلس بلس جوج ديال لي الكترون تعطينا في او. وإلا عقلتو مزيان هاد لي دومي رياكسيون بجوج فايتين شفناهم في لي كور ديال الدوره الاولى. الا عقلتو ان في الدوره الاولى كنا قرينا لوكسيدون ريدكتور، وكنا شفنا دومي رياكسيون دوكسيداسيون و دومي رياكسيون دو ريدكسيون. هنا هاد لا دومي رياكسيون اللي وقعت لزد ان شنو هي؟ دومي رياكسيون دوكسيداسيون. علاش دوكسيداسيون؟ حيت شارك فيها لو ريدكتور. لو ريدكتور تحول لينا لوكسيدون بلو جوج ديال لي الكترون. هنا الدومي رياكسيون اللي وقعت لينا الفي او دو بلس كتسمى دومي رياكسيون دو ريدكسيون. علاش دو ريدكسيون؟ حيت شارك فيها شكون اللي كان متفاعل؟ لوكسيدون. فلوكسيدون بلو جوج ديال لي الكترون عطاونا لو ريدكتور اللي هو في او. فهنايا بور ريكابيتولي كنا مريحين ما علينا ما بينا، كنشوفوا كيوقعوا دي شونجمون في المونتاج اللي درنا في الاول. هاد لي شونجمون هما عباره على ان زد ان كتنقص، يعني لا بلاك ديال زد ان بدات كتنقص، يعني بدات كتوقع لها لا كوروزيون، ولا بلاك ديال في او بدا كيوقع لها ديبو، بدات كتزاد. هنايا بالعقل قلنا انه هاد الحاجه باش تنقص وهاد الحاجه باش تزاد خاص يوقع لهم دي رياكسيون شيمي. لا رياكسيون اللي وقعت لزد ان باش تنقص هي ان زد ان تحولات لشي حاجه اخرى. شنو غتكون فورسيمون هاد الحاجه؟ هي زد ان دو بلس. علاش؟ حيتاش في الكومبارتيمون كامل كاينين غير جوج، كاين زد ان و زد ان دو بلس، بحال في واحد الدار كاينين فيها غير جوج ديال الخوت، واحد تشفرات ليه شي حاجه فورسيمون الاخر هو اللي شفرها. علاش؟ حيت كاينين غير جوج ديال الخوت بعاد ساكنين في واحد الخلا بعاد على كلشي. فناش كيعني ان شي واحد الا مشات ليه شي حاجه ردها ليه الاخر. هنا في الكومبارتيمون نفس الشكل، عندنا كومبارتيمون ديالنا كاين فيه غير زد ان و زد ان دو بلس، كنلاحظوا ان زد ان كتنقص، الوغ زد ان راه فورسيمون كتحول لزد ان دو بلس بلس جوج ديال لي الكترون. في الكومبارتيمون الثاني لقينا ان في او كتزاد، الوغ في او كتزاد يعني راه في او دو بلس كتحول باش تعطينا في او، في او دو بلس باش تحول وتعطينا في او كنزيدوا لها جوج ديال لي الكترون. وهذه كتسمى دومي رياكسيون دوكسيداسيون اللي كتوقع لزد ان كومبارتيمون الاول تسمى لوكسيداسيون، والدومي رياكسيون اللي كتوقع في الكومبارتيمون الثاني كتسمى الريدكسيون. وهاد جوج ديال لي رياكسيون كنا قريناهم في الدوره الاولى. هاد الكومبارتيمون اللي كتوقع فيه لوكسيداسيون كنسميوه انود، والكومبارتيمون الاخر اللي كتوقع فيه لا ريدكسيون كيتسمى كاثود. فهذه قاعده ابروندر بار كور، اللي هي ان فيما تكون عندنا اوكسيداسيون راه كنهضروا على انود، فيما تكون عندنا ريدكسيون راه كنهضروا على كاثود. هنايا من غير هاد لي شونجمون اللي شفنا في لي بلاك شفنا ان لومبيرمتر بدا كيعطي واحد القيمه. هاد لومبيرمتر بدا كيعطي واحد القيمه اللي هي مثلا نسميوها مثلا اي ايتيغال ا 2 ملي امبير. بدينا كنلاحظوا ان هاد اي ما بقات زيرو ولات 2 ملي امبير. فاش كيعني هادشي؟ كيعني انه كان عندنا واحد الباساج ديال الالكتريسيتي ديال كورون الكتريك،
وباش يكون عندنا باساج ديال الكورون الكتريك شنو قلنا خاصو يكون باساج ديال لي زيليكترون. فهنايا باش نفهموا شنو وقع، اللي وقع هو انه عندنا هنايا زد ان بدات كتحول، كتوقع لها اوكسيداسيون، بدات كتحول زد ان دو بلس جوج ديال لي زيليكترون. فهنايا ولاو عندنا بزاف ديال لي زيليكترون، الكترون. هاد لي زيليكترون كيلصقوا في لا بلاك، كيطلعوا الفوق، كيمشيو من هنايا يبقاو غاديين. وملي كيدوزو هاد لي زيليكترون في هاد لو سيركوي اوتوماتيكمون كيتكون عندنا واحد لو كورون الكتريك، لانتونسيتي دو كورون الكتريك. وهاد لي زيليكترون ملي كيوصلوا للكومبارتيمون الثاني كيلقاو سي اي دو بلس كتسنى فيهم. فهنايا سي اي دو بلس كيتفاعل مع هاد لي زيليكترون اللي جايين من الكومبارتيمون الاول للكومبارتيمون الثاني وكيعطيونا سي يو اللي كتلصق هنايا. فهادو هما لي زيتاب اللي كيوقعوا بالضبط في اون بيل. في اون بيل كيكون عندنا انود وكيكون عندنا كاثود. هاد الانود كتوقع فيه اوكسيداسيون، في المثال اللي عندنا هنايا زد ان تحولت زد ان دو بلس دو زيليكترون. ملي كتوقع فيه اوكسيداسيون كيولوا لي زيليكترون غير مشتتين هنايا، وبالتالي كيطلعوا في لا بلاك وكيمشيو للكاثود. علاش؟ حيت لي زيليكترون ديما كيمشيو من البلاصه اللي فيها موان البلاصه اللي فيها بلس. فهنايا هاد البلاصه فيها موان، علاش؟ حيت فيها لي زيليكترون بزاف، فيها بزاف ديال لي زيليكترون، وقعت اوكسيداسيون، وهاد الاوكسيداسيون حرات لينا لي زيليكترون، حولات لينا زد ان دو بلس جوج ديال لي زيليكترون، يعني لي زيليكترون ولاو بزاف هنا. علاش هاد لانود ديما كنديروا ليه واحد لو سامبول ديال موان. هنايا ملي لي زيليكترون ولاو بزاف كيطلعوا باش يمشيو للكاثود. بيان سور هاد الباساج ديالهم من السيركوي الكتريك كيكون لينا واحد لو كورون، وملي كيجيو هاد لي زيليكترون لتحت الكاثود كيلقاو سي يو دو بلس كتسناهم باش دير معاهم رياكسيون او لو دومي رياكسيون دو ريدكسيون وتحولهم للسي يو. فهذه هي اون بيل، وهادشي اللي كيوقع في لا بيل دو ا. وهنا لي زاستوس اللي ممكن انك تعقل عليهم هو ان لانود ديما كتوقع فيها اوكسيداسيون، وهنايا لاستوس هو ان فوايل انود اوكسيداسيون، وهنايا كاثود ريدكسيون، كاثود كونسون ريدكسيون كونسون. علاش كتسمى اوكسيداسيون انوديك وريدكسيون كاثوديك. فهادو عقل عليهم، ملي تشوف انود عرف راه هذاك البلاصه ولا هذاك الكومبارتيمون اللي انود راه وقعت فيه اوكسيداسيون، والكومبارتيمون اللي كنسميوه كاثود راه كتوقع فيه ريدكسيون. فهذه هي لا بيل دو ا زد، وهذه هي لا ريلاسيون ما بين الشيمي والالكتريسيتي. هنايا وقعوا لينا واحد لا دومي رياكسيون شيميك اللي حرات لينا لي زيليكترون. هاد لي زيليكترون طلعوا في واحد السيركوي، ملي كيطلعوا كيدوزوا في هاد السيركوي كيتكون عندنا كورون الكتريك، وملي كيهبطوا في الكومبارتيمون الثاني كيلقاو هاد لي فيون اولا هاد سي اي دو بلس كيلقاوها موجوده، خاصها غير مع من تفاعل كتفاعل مع لي زيليكترون وكيعطيونا سي يو، هي فين كيوقع لو ديبو ديالاش ديال سي يو اولا ديال الكويفر. فهذا هو لو مونتاج ديالنا ديال اليوم. انا اللي بغيت تعقل عليه مزيان هو ان انود موا كاثود بلس، وان لانود كتوقع فيه لوكسيداسيون والكاثود كتوقع فيه الريدكسيون. هادشي اللي خصك تعقل عليه في المونتاج كامل. دابا كاين اللي غيقول لي مسيو هضرنا على كلشي وما هضرتيش لينا على لو بونسالا. قلتي لينا انه كاين واحد لو بونسالا ولكن ما هضرتيش لينا عليه. هضرتي لينا على لا بلاك الاولى شنو كيوقع فيها كوروزيون، هضرتي لينا على لا بلاك الثانيه كتوقع فيها ديبو، هضرتي لينا على لو باساج ديال لي زيليكترون اللي كيعطينا كورون الكتريك، هضرتي لينا على كيفاش كيتفاعلوا هنايا لوكسيداسيون في الانود وريدكسيون في الكاثود، ولكن ما هضرتيش لينا على لو بونسالا. الوغ لو بونسالا الا عقلتو كنا قلنا ان فيه NH4+ وفيه Cl-. لو بونسالا عنده جوج ديال لي رول. لو رول الاول il permet la liaison entre les deux compartiments sans que les deux solutions se mélangent. فهذا هو لو رول الاول. لو رول الاول هو انه كيربط لينا ما بين لي دو كومبارتيمون. فحنايا الا خلينا هذه بوحده وهذه بوحده وما درناش بيناتهم ان بون، ما درناش بيناتهم قنطره، راه عمره ما غيولي عندنا ان سيستيم كامل. باش يولي ان سيستيم كامل خصنا نخلطوه، وباش نخلطوه كنديروا ليه هاد لو بونسالا، كنديروا واحد لا ليزون ما بين هاد لي دو كومبارتيمون. فهذا هو لو رول الاول. ولو رول الثاني ديالو هو الى سور لا نوتراليتي الكتريك دي دو سوليوشن. فحنا قلنا عندنا جوج ديال لي سوليوشن، الاولى هي Zn2+ والثانيه هي Cu2+. يعني كومبارتيمون الاول فيه سوليوشن Zn2+ SO4 بيان سور سلفات،
و سوليسيون ثانيه فيها سي او دو بلس. هنايا هاد لو بون سالان الا سور لا نوتراليتي الكتريك. شنو كنعنيو بلا نوتراليتي الكتريك؟ فهنايا قلنا غتوقع كوروزيون في لو مونتاج. الا عقلتوا لي زيتاب اللي درنا فيهم على اون بيل قلنا انه كتوقع هنا كوروزيون. ملي كتوقع كوروزيون شنو كيتزاد؟ كوروزيون زد ان كتحول زد ان دو بلس دو الكترون. يعني هنايا كيوليو بزاف ديال زد ان دو بلس، فريمون بزاف ديال زد ان دو بلس. يعني كيولي البوزيتيف اكثر من النيجاتيف. علاش؟ حيت لي زيليكترون كيطلعوا كيمشيو وهنا كيبقى عندنا لي زد ان دو بلس كيبقى واحد هنا. في الجهه الاخرى ملي كيهبطوا لي زيليكترون كيكون عندنا سي او دو بلس، فهنا هاد لي زيليكترون كيهجموا على هاد الكاثود. يعني كيولوا عندنا بزاف ديال لي زيليكترون. هنا ما كتكونش عندنا نوتراليتي الكتريك. علاش؟ حيت في هذا الكومبارتيمون عندنا بزاف ديال لي بلس. علاش؟ زد ان دو بلس. وهنايا عندنا بزاف ديال لي موان. علاش؟ حيت عندنا لي زيليكترون هاجمين على هاد البلاصه هادي. يعني تحولوا من الكومبارتيمون الاول للكومبارتيمون الثاني. هنا لو بون سالان الى سور لا نوتراليتي الكتريك، بمعنى ان هاد البلاصه اللي فيها بلس كيصيفط ليها سي ال دو موان، كيعطيها لي موان، كيقول لها هاكي لي موان باش تولي نوتر. وهاد البلاصه اللي فيها لي موان كيصيفط ليها ان اش 4 بلس. علاش؟ باش حتى هي تولي نوتر. فالبلاصه اللي فيها لي بلس كيصيفط ليها موان، والبلاصه اللي فيها موان كيصيفط ليها بلس. هادشي علاش في اي بون سالان غتلقى بلس و موان. غتلقى اما ان اش 4 بلس سي ال موان، يا اما غتلقى هنايا في بلاصه سي ال موان تقدر تلقى اي موان مثلا، وهنا في بلاصه ان اش 4 بلس تقدر تلقى شي حاجه اخرى. مي ليسونسيال سي كو غتلقى فيها بلس في البون سالان، غتلقى بلس او موان. علاش؟ باش الكومبارتيمون اللي كيحتاج الموان كيعطيه موان اللي هو لا نود كيحتاج موان كيعطيه موان، فوالا. والكاثود كيحتاج بلس كيعطيه بلس باش ياسيغي هذيك لا نوتراليتي الكتريك. هنايا مثلا نفترضوا ان عندنا 20 بلس، غير نفترضوا بيناتنا ان عندنا 20 بلس. كينوض البون سالان كيقول لهاد الانود كيقول لي شحال خاصك من موان، كيقول لي خصني 20 موان باش نولي نوتر. كيجي كيعطيه 20 موان، 20 بلس مع 20 موان كتولي نوتر زيرو. هنايا في الكاثود نفس الشكل. هنا نفترضوا ان عندنا مثلا 8 موان، البون سالان كيسول الكاثود كيقول لي شحال خاصك من بلس، كيقول لي خصني 8 بلس. 8 موان مع 8 بلس كتولي زيرو، يعني كتولي لا سوليسيون نوتر. فهنايا اون غرو il assure la neutralité électrique des deux solutions. دابا غنشوفوا لي ميثود دو ديتيرميناسيون انود كاثود. علاش زدتكم ان هاد لابارتي هادي ديال ميثود دو ديتيرميناسيون انود كاثود؟ حيت بزاف ديال لي زيليف كيوحلوا في انهم يحددوا فينا هو الانود وفينا هو الكاثود. فبزاف منهم كيدوخوا ملي كتعطيهم واحد المونتاج ما كيعرفوش كيفاش يحدوا الانود، الكومبارتيمون اللي فيه الانود فينا هو والكومبارتيمون ديال الكاثود فينا هو، ما كيعرفوش كيدوخوا. فهنا علاش زدت لكم كاع لي ميثود اللي بهم ممكن انكم ديتيرمينيو واش انود او لا كاثود. اون فيت هاد لابارتي الميريت علاش؟ حيت ملي كتحدد لانود والكاثود كتقدر انك تخرج التمرين كامل. فملي كتقدر انك تعرف هذا راه انود، كتعرف انه غتوقع فيه اوكسيداسيون، كتعرف ان لي زيليكترون غيمشيو منه الكاثود يمشيو منه لبلاصه الاخرى، كتعرف انه هو اللي موان. ومن الاوكسيداسيون كتقدر انك تجبد ليكواسيون بيلون، ومن تما كتقدر انك تجبد طابلو دافونسمون وكتمشي في التمرين ديالك مزيان. ملي كتعرف الكاثود فين هو، كتعرف ان الكاثود هذاك الكاثود راه غتوقع فيه ريدكسيون، وبها كتقدر انك تجبد ليكواسيون بيلون صحيحه. ليكواسيون ديالك ليكواسيون بيلون اللي كتجمع ما بين ليكواسيون دومي ايكواسيون ديال لوكسيداسيون دومي ايكواسيون ديال ريدكسيون. ومن تما كتقدر انك دير طابلو دافونسمون، كتقدر انك تافونسي مزيان في ليكزيرسيس. يعني لو فات ديال انك تبدل لانود بالكاثود مشيتي كلشي. مثلا الا غلطتي غير في لانود، مثلا في بلاصه ما تكتب انود كتبتي كاثود، هنا غدير في بلاصه لوكسيداسيون غدير ريدكسيون، غتخرج لك ليكواسيون بيلون كامله غالطه، غيخرج لك طابلو دافونسمون كامل غلط، كلشي غيخرج لك غلط. فهنا هادشي علاش مهم انك تعرف شنو هما لي ميثود دو ديتيرميناسيون انود كاثود باش ما تغلطش. وغنمشيو دابا مع اول ميثود واللي هي لوبسيرفاسيون، واللي هي لا ميثود اللي شفنا دابا ديال انه كيقول لك في ليكزيرسيس اون اوبسيرفي مثلا ان زد ان لا بلاك ديال زد ان وقعت ليها كوروزيون، ولا كيقول لك اون اوبسيرفي ان لا بلاك ديال سي او وقع فيها ديبو.
فهنا اول ميثود هي لوبسيرفاسيون، يعني كيقول لك اون اوبسيرف. فملي كيقول لك اون اوبسيرفي ان زد ان كتوقع فيها كوروزيون، فاوتوماتيكمون ان زد ان هو لا نود موان اوتوماتيكمون ان زد ان غتوقع ليه اوكسيداسيون، وكتكمل التمرين ديالك مزيان. وملي كيقول لك اون اوبسيرفي ان سي او وقع فيه ديبو، اوتوماتيكمون عاوتاني سي او هو الكاثود، بالتالي سي او غتوقع فيه ريدكسيون وكتكمل التمرين ديالك مزيان. فهذه هي لا ميثود الاولى اللي هي اوبسيرفاسيون. ملي تشوف ان وقعت كوروزيون في واحد البلاصه عرف ان ديك البلاصه هي لا نود، وملي تشوف ان وقعت ديبو في واحد البلاصه عرف ان ديك البلاصه هي كاثود. الوغ ديبو كاثود، كوروزيون انود. لا ميثود الثانيه هي لو شيما كونفونسيونيل. فهاد لو شيما كونفونسيونيل ما تخلعكمش، هو واحد نسميوها واحد الكتابه، واحد ليكريتور اللي كنرمزوا بها لي بيل. مثلا انت عندك واحد السي ان ديالك، عندك مثلا بي جي 44 15 30 شي حاجه بحال هكا، شي حاجه اللي كترمز لك. فهاد لو شيما كونفونسيونيل كترمز لون بيل، فكل بيل عندها شيما كونفونسيونيل ديالها. باش يدار هاد الشيما كونفونسيونيل مازال غنقراوها من بعد، مي اون غرو كنحطو هنايا سوليد في الاول وفي الاخر، وكنديروا المزدوجات ديالنا. يعني كنديروا هنايا سي او دو بلس سي او بلس بيان سور حيتاش كاثود، سي او دو بلس و سي او الكومبارتيمون ديالهم هو الكاثود، و زد ان دو بلس و زد ان الكومبارتيمون ديالهم هما الانود. هادشي علاش درنا موان. هنا اللي كتقدر انك تبدلو هو انه كتبدا بلا بلاك وكتسالي بلا بلاك، كتبدا بلا بلاك ديال الزنك وكتسالي بلا بلاك ديال الكوي. فهنا بعض المرات في ليكزيرسيس كيعطيك لو شيما كونفونسيونيل، اوتوماتيكمون ملي يعطيك شيما كونفونسيونيل غتعرف ان هاد البلس هذا هو الكاثود وهذا هو الانود. هذه هي الطريقه الثانيه باش تعرف الكاثود من الانود. كيجي نيشان كيقول لك هذا هو الشيما كونفونسيونيل، كيعطيه لك كتعرف ان اللي فيه بلس راه هو الكاثود واللي فيه موان راه هو الانود. لا ميثود الثالثه باش نعرفوا لانود من الكاثود هي لو كوسيون دو رياكسيون. هنا بارفوا في دي زيكزيرسيس كيجي كيعطيك ليكواسيون بيلون نيشان، يقول لك هذه هي ليكواسيون بيلون. بيان سور كيدير لك دوبل فلاش حيت ما عرفناهاش واش غادا في لو سونس ديريكت او لا غادا في لو سونس انفيرس. ما عرفناش لا رياكسيون فين غادا، عطيك دوبل فلاش. الوغ باش تعرف لا رياكسيون فين غادا كتحسب كيو ار انيسيال. هنا كيو ار انيسيال كتساوي زد ان دو بلس، تركيز ديال زد ان دو بلس على لا كونسونطراسيون ديال سي او دو بلس. القاعده كتقول انه اذا كانت كيو ار انيسيال كبر من كا بيان سور هي لا كونستانت ديكيليبر ديال لا رياكسيون. كل رياكسيون شيميك عندها كونستانت ديكيليبر. فالقاعده كتقول الا كان لو كونستانت دو رياكسيون في ليطا انيسيال كبر من كبر من لا كونستانت ديكيليبر، هادشي كيعني ان لا رياكسيون غادا في لو سونس انفيرس. اذا كانت كيو ار انيسيال صغر من هادشي كيعني ان ليكواسيون ولا لا رياكسيون غادا في لو سونس ديريكت. ولا كانت كيو ار انيسيال كتساوي هنا كنقولوا با دو رياكسيون، كتكونش عندنا رياكسيون. وهنا سي لوجيك علاش، حيت هاد لا كونستانت ديكيليبر هي اللي حنا باغيين نوصلوا لها. في الا كنا واصلين لها من الاول، الا كانت كيو ار في ليطا انيسيال كتساوي يعني با بوزوان اننا نديرو اون رياكسيون. اذا كانت كيو ار انيسيال كبر من خصنا نرجعو، خصنا نمشيو في لو سونس انفيرس. اذا كانت كيو ار انيسيال صغر من خصنا نمشيو في لو سونس ديريكت. علاش؟ باش يلاه نوصلوا لهاديك لا فالور ديال وهذا راه سي لوجيك سي نورمال. انا مثلا الا كنت باغي نمشي لواحد البلاصه اكس كاين ثلاثه الاحتمالات، يا اما انني راه كاين في ديك البلاصه هنايا ما كاين لاش نتحرك، علاش؟ حيت انا اصلا كاين في ديك البلاصه اكس اللي انا باغي نمشي ليها. الاحتمال الثاني هو انني نكون فتها، هنا الا فتها خصني نمشي في لو سونس انفيرس، خصني نرجع مارش اريير باش نرجع لهاديك البلاصه اللي انا باغي. ولا كانت باقي ما وصلت ليها خاصني نمشي في لو سونس ديريكت. علاش؟ باش يلاه نوصل لديك البلاصه اللي انا باغي. هنايا سي لوجيك، الا كانت كيو ار انيسيال كبر من سونس انفيرس، كيو ار انيسيال صغر من سونس ديريكت، كيو ار انيسيال كتساوي با دو رياكسيون. باش نرجعوا لي بيل، هذا كان غير رابيل ديال هاد لي ريلاسيون اللي حنا فتنا قريناهم في لي كور الاخرين. فهنا في لي بيل كتقدر انك من هاد الكيو ار انيسيال كتقدر انك تعرف لو سونس ديال لا رياكسيون. وملي كتعرف لو سونس ديال لا رياكسيون افترضوا ان مثلا كيو ار انيسيال خرجت لينا صغر من يعني لو سونس ديريكت، يعني لا رياكسيون ديالنا غتولي هي زد ان
plus VU2 plus كتعطينا Vn2 plus VU. فهنايا عندك l'équation bilan ومن هاد l'équation bilan كتقدر انك تخرج demi équation de réduction ou demi équation d'oxydation. هنا مثلا Vn2 plus 2 électrons, demi réaction d'oxydation, Cu2 plus 2 électrons عطاتنا Cu, une demi-réaction de réduction. وبالتالي ملي Vn وقعت ليه l'oxydation يعني Vn راه انود، وملي Cu2 plus وقعت ليه ريدكسيون يعني Cu راه كاثود. يعني الكومبارتيمون اللي فيه Vn و Vn2 plus راه هو لانود، والكومبارتيمون اللي فيه Cu2 plus و Cu راه هو الكاثود. فهذه الطريقه الثالثه باش نعرفوا الكوسون ديال الرياكسيون. كيعطيك اون رياكسيون بيلون ولا اون ايكواسيون بيلون، كيعطيك دو سونس انفيرس سونس ديريكت. انت باش تعرف ان سونس غتاخد كتحسب كيو ار انيسيال، كتقارنها بكا. الا كانت كبر من كا راه كتمشي في لو سونس انفيرس، الا كانت صغر من كا كتمشي في لو سونس ديريكت. ملي كتعرف ان سونس غادي تمشي فيه كتقدر انك تخرج دومي رياكسيون دوكسيداسيون دومي رياكسيون دو ريدكسيون. والدومي رياكسيون دوكسيداسيون راه هي لانود موان، والدومي رياكسيون دو ريدكسيون راه هي الكاثود بلس. فهنا هادي هي لا ميثود الثالثه ديالنا. دابا غنمشيو لا ميثود الرابعه والاخرى واللي هو بول كوم ا. فاشنو هي هاد لا ميثود ديال كوم ا؟ الوغ حنايا قلنا في لو مونتاج كنديروا واحد لومبيرمتر. هاد لومبيرمتر كنعرفوا انه عنده جوج ديال لي بول، عنده بول الاول كنسميوه كوم والبول الثاني كنسميوه ا. والقاعده ولا لو برينسيپ كيقول ان كوم كيكون لاصق في موان و ا كتكون لاصقه في بلس. يعني ملي تشوف كوم عرف ان داك الكومبارتيمون اللي حداه هو موان، وملي تشوف ا عرف ان الكومبارتيمون اللي حداها هو بلس. وبالتالي هذا راه هو لانود وهذا هو كاثود. هنا لا ريغل جينيرال هي هذه اللي شرحت لكم ديال ان كوم مع موان و ا مع بلس، يعني كوم مع لانود و ا مع الكاثود. كيعطيك في التمرين واحد المونتاج بحال ما هكا وكيقول لك راه هنا كاين كوم راه معاه لانود و ا راه معاه كاثود. هنايا كاين واحد البياس صغير ممكن تردوا ليه البال، هو انه ملي يعطيك اي نيجاتيف فحنا كنعرفوا ان اي ديما بوزيتيف. يعني في لو كا جينيرال ديالنا راه اي بوزيتيف كوم مع موان و ا مع بلس. الا خرجت لك اي نيجاتيف يعني مثلا غتخرج لك اي كتساوي ناقص 2 ملي امبير، هنا عرف ان القضيه مقلوبه. يعني كوم مع بوزيتيف، هنا كوم غيولي هنايا يتبادلوا، غيولي هنايا كوم وهنايا غيولي ا. يعني هنا غيولي الانود وهنايا غيولي الكاثود. ففي لو كا جينيرال ديالنا كوم كتكون مع الانود و ا كتكون مع الكاثود، كوم كتكون مع موان و ا كتكون مع بلس. صافي الا خرجت لينا اي نيجاتيف كيعطيك مثلا في لي دوني ان اي كتساوي ناقص 2 ملي امبير، هنا كتعرف ان داكشي مقلوب. يعني هنايا غتولي كوم مع بلس و ا مع موان. هنا هذا بياج رد ليه البال. لو كا جينيرال راه هو هذا اللي عطيتك، ولكن الا حط لك هذا البياج خاصك تكون على بالي. يعني الا قال لك ان اي كتساوي ناقص شي حاجه، هنا غادي تقول لا راه كوم ماشي مع موان، كوم مع بلس. علاش؟ حيت اي نيجاتيف. فهادو هما لي كات ميثود اللي كنديروهم باش نعرفوا الانود من الكاثود. دابا غندير واحد الريكاب لهادشي كامل اللي قرينا. فحنا قرينا انه في المونتاج ديال لي بيل كيكون عندنا انود وكاثود، كيكون عندنا كومبارتيمون ديال لانود موان والكومبارتيمون ديال الكاثود بلس. بيان سور لانود كيكون فيه بلاك فيها زد ان وكيكون سوليوشن ديال زد ان دو بلس. في الكاثود نفس الشكل، كيكون عندنا واحد لا بلاك ديال في يو سوليد بيان سور، وكيكون عندنا سوليوشن ديال في يو دو بلس، وبيناتهم كيكون واحد لو بونسالان. قلنا ان هاد لو بونسالان لو رول ديالو هو الا سور لا نوتراليتي، هادشي علاش كيكون فيه بلس و موان. هنا مديرين ان ا بلس و سي ال موان. وما بين هاد الجوج ديال لي كومبارتيمون كيكون واحد الباساج ديال لي الكترون اللي كيعطينا ليليكتريسيتي او اللي كيعطينا واحد الكورون الكتريك.
فاللي كيوقع ان في الانود كتوقع لوكسيداسيون، يعني زد ان كتحول زد ان دو بلس بلس دو الكترون. كيف ما كتلاحظوا هنا زد ان كيبدا يتاكل، كتوقع ليه كوروزيون، كيف ما كتلاحظوها بدا كينقص، وبالمقابل كيتزاد زد ان دو بلس. في الكاثود كيوقع العكس، كتوقع ريدكسيون، يعني في او دو بلس كتحول في او، يعني كيوقع ديبو. ولي زاليكترون بيان سور كيبقاو كيدوزو من لانود للكاثود. هنا لي زاليكترون ملي كيوصلوا لا سوليوشن ديال في او دو بلس كيتفاعلوا معاهم، يعني في او دو بلس بلس هاد لي زاليكترون باش يعطينا هاد في او اللي غتلصق هنايا. فهذا هو لو كور ديالنا ديال لي بيل ديال اليوم. دابا غنمشيو لا بارتي 2 اللي هي ليتود شيميك دون بيل. اول حاجه غنشوفوها في ليتود شيميك هي ليكواسيون بيلون. حنا قلنا انه كتكون دومي ايكواسيون دوكسيداسيون اللي قريناها قبيله، ديال زد ان كتحول زد ان دو بلس بلس جوج ديال لي الكترون، وكتكون دومي ايكواسيون دو ريدكسيون اللي هي في او دو بلس بلس دو الكترون كتعطينا في او. ومن هنايا كنقدروا نخرجوا واحد ليكواسيون بيلون اللي هي زد ان بلس في او دو بلس كتعطينا زد ان دو بلس بلس في او. زد ان بلس في او دو بلس كتعطينا زد ان دو بلس بلس في او. وهنا سيل فو بلي ردوا البال مزيان لي الكترون. هنايا ما درناش، ما ضربنا حتى شي حاجه. علاش؟ حيت عندنا دو الكترون في ليكواسيون دوكسيداسيون وعندنا دو الكترون في الدومي ايكواسيون دو ريدكسيون. كون كانوا مبدلين كنا غادي نحاولوا نرجعوهم لي ميم. فهنا يردوا البال مزيان ليكيليبر، يعني خاص هادشي يكون ايكيليبري عاد باش كنخرجوا ليكواسيون بيلون. هادشي راه قريناه في لو كور ديال لي ترانسفورماسيون رابيد اي لونت. بيان سور من بعد ما كنجبدوا ليكواسيون بيلون ديالنا كنديروا الطابلو دافونسمون. بيان سور الطابلو دافونسمون هو هذا، فيه ليطا انيسيال ليطا انترميديير و ليطا فينال. هذه هي ليكواسيون ديالنا. غير اللي كيتزاد عندنا في لي بيل هو اننا كنزيدوا واحد لاكاز صغيره ديال لي الكترون فيها لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي الكترون. هذه غنعاودو نشوفوها من بعد ملي نفعليو ملي نعمروا لو طابلو ديالنا. هنايا في ليطا انيسيال كانت عندنا زد ان كتساوي ام على ام، في او دو بلس كتساوي سي فوا في، زد ان دو بلس سي فوا في، نسميوه هنا سي 1 في 1 وهنا سي 2 في 2، و سي او كتساوي ام على ام. هنا علاش كنديرو ام على ام بالنسبه لي سوليد؟ هنا كنديرو سي فوا في علاش؟ حيت عندنا اكو، عندنا واحد لا سوليوشن اكوز. في ليطا انترميديير اش كيوقع الزد ان و سي او دو بلس كينقصوا، يعني غتولي عندنا ام على ام ناقص اكس في 1 في 1 ناقص اكس، هنا في 2 في 2 بلس اكس، هنايا ام على ام بلس اكس. هنا كاين اللي غيقول لي مسيو كنا كنديرو 0 0 علاش؟ هنا كاين اللي غيسولني علاش مسيو في لي برودوي ما كنديرو الزيرو بحال كيف ما موالفين. حيت حنا موالفين اننا كنديرو كونتيتي دو ماتيير ديال زد ان، كونتيتي دو ماتيير ديال سي او دو بلس، وفي لي برودوي كنديرو 0 0. علاش هاد المره ما غنديرو 0 0؟ حيت كانت عندنا واحد لا كونتيتي ديال زد ان دو بلس وواحد لا كونتيتي دو ماتيير ديال سي او قبل، يعني حتى قبل ما نبداو لا رياكسيون ديالنا كان عندنا بلاك ديال سي او وكانت عندنا سوليوشن ديال زد ان دو بلس، يعني النواتج كانوا قبل ما يبدا التفاعل. فاللي غيوقع ليهم من بعد ما غيبدا التفاعل هو غيتزادوا، غتزاد لا كونتيتي دو ماتيير ديالهم باكس. هنا في ليطا فينال غنديرو ام سور ام موان اكس فينال، سي 1 في 1 موان اكس فينال، سي 2 في 2 بلس اكس فينال، ام سور ام بلس اكس فينال. هنا بقات لينا غير هاد لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي الكترون، هادي كنجبدوها من شي دومي ايكواسيون. يعني كناخدو اي دومي ايكواسيون، ناخدو مثلا زد ان، شنو غتعطينا؟ تعطينا زد ان دو بلس بلس جوج ديال لي الكترون. يعني هنا شحال لا كونتيتي دو ماتيير؟ هي جوج. في الاول كانت 0، من بعد 2 اكس، ومن بعد في ليطا فينال 2 اكس فينال. فهذا هو لو طابلو دافونسمون في لا رياكسيون ديال لي بيل. اللي كيتزاد على لو طابلو دافونسمون اللي قرينا عادي هو ان لي برودوي ما كيكونوش زيرو، لي برودوي كيكونوا ديجا كاينين وكنعتبروا لا كونتيتي انيسيال ديالهم، يعني كنحطوها ما كنحطوش هنا زيرو نيشان. بيان سور اللي كيزيد عاوتاني هو هاد لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي الكترون، ومن بعد غادي نشوفوا علاش كنحتاجوها وعلاش كنخدموا بها. هنا كاينين دي زيليف اللي ما كيعرفوش واش يحطوا اكس فينال اولا اكس ماكس. الوغ الا كانت لا كونستانت ديكيليبر كبر من 10 على بويسونس 4 من حقك انك دير اكس فينال ايتيغالا اكس ماكس، يعني من حقك هنايا تكتب اكس ماكس اكس ماكس اكس ماكس اكس ماكس.
بشرط انك لا كونستانت ديكيليبر ديال لا رياكسيون تكون كبر من 10 على بويسونس 4. دابا غادي نشوفوا شيما كونفونسيونيل. شيما كونفونسيونيل كنا هضرنا عليه قبيله كميثود كيفاش نحدوا الانود والكاثود. دابا غادي نشوفوا كيفاش كيدار. الوغ في شيما كونفونسيونيل ملي تبغي تقاد شيما كونفونسيونيل ديالك اول حاجه كدير هنايا هي بلس وبيان سور موان في الجهه الاخرى، يعني كيدار الكاثود في اليمين والانود في اليسار. هنايا كتفرق بيناتهم بدوبل فلاش. وهنايا كتحط شنو عندك في الكاثود وشنو عندك في الانود. مثلا في الكاثود عندنا في اي 2 بلس في او، وفي الانود عندنا زد ان 2 بلس. غير اللي تردوا ليه البال هو ان السوليد هو اللي كنبداو به. يعني ملي تبغي دير شيما كونفونسيونيل ديالك خاصك تاكد انك بديتي بسوليد. هنا بدينا بلاك ديال زد ان وثالينا بفي او، ثالينا بلاك ديال في او ديال الكويفر. فهذا هو اللي ترد ليه البال. جوج حوايج ترد لهم البال في الشيما كونفونسيونيل. الاول هو ان بلس كتكون في اليمين وموان كتكون في اليسار. والحاجه الثانيه اللي كترد لها البال هو انك كتكون بديتي بالسوليد وكتكون ثاليتي سوليد. يعني عمرك ما غتلقى في شي شيما كونفونسيونيل مثلا عمرك ما غتلقى جو سي با زد ان 2 بلس على زد ان في او 2 بلس على في او. هادي غلطه. علاش غلطه؟ حيتاش بدينا باكو. حنا ما خصناش نبداو باكو، خصنا نبداو بالسوليد اللي هو زد ان. شيما كونفونسيونيل ديال لا بيل اللي خدمنا بها هي زد ان سوليد اكو سوليد. فهذا هو الشيما كونفونسيونيل، وهكا كيفاش كنصاوبوا الشيما كونفونسيونيل ديالنا. دابا غنمشيو لا ديرنيير بارتي واللي هي لا برودكسيون دينيرجي. واول نوسيون غنشوفوها في لا برودكسيون دينيرجي هي لا كونتيتي ديليكتريسيتي. فحنا هاد الفيلم كامل اللي خدمنا عليه من قبيله داير على الالكتريسيتي. بغينا نشوفوا كيفاش من دومي رياكسيون دوكسيداسيون من دومي رياكسيون دو ريدكسيون كيفاش ممكن اننا نجيبوا الالكتريسيتي. دابا غادي نحسبوا شحال لا كونتيتي ديليكتريسيتي اللي كنديروها. Alors باش نحسبوا لا كونتيتي ديليكتريسيتي برودويت بار اون بيل عندنا جوج ديال لي ريلاسيون. لا ريلاسيون الاولى هي Q est égal à I fois delta T. عندنا هنايا Q la quantité d'électricité est égale à I كيعطيوها لينا اللي هي l'intensité du courant électrique fois delta T، يعني في المدة الزمنية اللي بقى خدام فيها لا بيل. هذه الحاجة الأولى. بيان سور ملي كتبغي كيو ماكس هنايا بعض المرات كيطلب منك كيو ماكس. ملي كتبغي كيو ماكس كدير اي فوا دلتا تي ماكس. لا ريلاسيون الثانيه هي كيو ايت ايغال ان ديال لي الكترون الا عقلتو عليها ان اللي كنا حددناها في لو طابلو دافونسمون فوا اف فوا لا كونستانت دو فاراداي. باش تفهموا مزيان منين جات هاد لا ريلاسيون، حنا نورمالمون كاينه واحد لا ريغل كتقول ان كيو est égal à n fois la charge. est égal à le nombre des électrons liquides fois la charge de l'électron واحد. هذه هي la quantité d'électricité. هاد le nombre des électrons liquides كيساوي إلا عقلتو أن n des électrons كيساوي n على n افوغادو. alors n كيساوي n des électrons fois n افوغادو. n des électrons fois n افوغادو fois la charge ديال الالكترون. هنا عندنا n ديال افوغادو اون كونستانت ولا شارج ديال الالكترون حتى هي كونستانت. هادو كنجمعوهم بجوج كيعطيونا لا كونستانت دو فاراداي. هنا علاش كنديرو n ديال لي الكترون fois f اللي هي لا ريلاسيون ديالنا. فهاد فاراداي هذا اون فيت ما دار والو، غير شد هاد جوج ديال لي كونستانت ضربهم في بعضياتهم وسماهم كونستانت دو فاراداي، وبقات لينا هنايا لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي الكترون كنضربوها في اف باش تعطينا كيو. بيان سور الا بغينا نحسبوا لا كونتيتي ديليكتريسيتي بهاد لا ريلاسيون هادي كيخصنا نرجعوا لو طابلو دافونسمون ديالنا. الا عقلتوا لو طابلو دافونسمون هادي هي لا بارتي اللي كتهمنا فيه في هاد لا ريلاسيون. عندنا 0 جوج اكس جوج اكس فينال. فهنايا ملي كنبغيو نحسبوا كيو كنديرو كيو est égal à 2x. علاش؟ حيت كنهضروا هنا على لا برودكسيون ديليكتريسيتي في ليطا انترميديير، يعني ولا بيل خدامه باقي ما سالاتش لا رياكسيون. حيت كنديرو 2x فوا f.
وبيان سور اكس راه كنقدروا نحسبوها من لي دوني اللي كيعطونا في لي فيك فيرفيف كنجبدوها يا اما من زد ان يا اما من في دو بلس يا اما على حسب لي دوني اللي عطينا في لي فيك فيرفيف. دابا غادي نشوفوا اخر نوسيون عندنا واللي هي لا فارياسيون دو ماس. حنا قلنا انه يا اما كتوقع لينا كوروزيون يعني كيوقع تاكل ديال انود، يا اما كيوقع لينا ديبو. هذا كيوقع بيان سور في الانود وهذا كيوقع في الكاثود. متفقين؟ الوغ ملي كتوقع كوروزيون او حتى ملي كيوقع ديبو كتكون واحد لا فارياسيون دو ماس، حيت لو كونسيبت ديال ديبو كيف ما شفتو قبيله هو انه كتكون عندنا واحد لا بلاك، وهاد لا بلاك كتبدا تكبر، كتوقع ليها واحد لا فارياسيون دو ماس، كتزادها واحد لا ماس في ام. هنايا في الكوروزيون نفس الكونسيبت، غير هو هاد المره ما كيكونش ديبو انما كتكون كوروزيون، يعني كيكون تاكل ديال واحد لا ماس. فهنا كنهضروا على لا فارياسيون دو ماس دلتا ام، سوا لا ماس ديال كوروزيون سوا لا ماس ديال ديبو. الوغ باش نحسبوها دلتا ام، العلاقه كتقول انه دلتا ام ايتيكال دلتا ان فوا ان. بيان سور هاد لا ريلاسيون هادي جات من ان ان ايتيكال ام سور ام، الوغ اوتوماتيكمون دلتا ام كتساوي دلتا ان فوا ام. بيان سور ام كونستانت، الوغ اللي كيبقى خصنا نحسبوه هو دلتا ان. فهذا هو لو طابلو دافونسمون ديالنا. حنا اللي بغينا نحسبو مثلا دلتا ام ديال زد ان مثلا ديال الزنك، قلنا ان الزنك كتوقع ليه كوروزيون، الوغ غادي ينقص. الوغ دلتا ان ديال زد ان بغينا نحسبو لا فارياسيون دو ماس ديالها في واحد لانستون تي. الوغ غادي نديرو ان تي ديال زد ان موان ان انيفيال ديال زد ان فوا ام. هنا ام سي اون كونستانت، وهنا دلتا ان درنا ان ديال تي موان ان انيفيال. علاش؟ حيت وقعت لينا واحد لا فارياسيون، يعني لا كونتيتي دو ماتيير في لانستون تي راه ماشي هي لا كونتيتي دو ماتيير انيفيال. باش نعرفوا لا فارياسيون بيناتهم كنجبدوا وحده كنقصوا منها الاخرى. الوغ ان تي ديال زد انيفيال منين كنجبدوها من لو طابلو دافونسمون. ان تي ديال زد ان كيساوي ام سور ام ناقص اكس ناقص ان انيفيال ديال زد ان واللي كتساوي ناقص ام على ام. ان انيفيال هي ام على ام، و ان تي ان في لانستون تي هي ام على ام موان اكس. هادشي كامل غنضربوه في ام. بيان سور غتمشي لينا ام على ام مع ناقص ام على ام، غتبقى لينا ناقص اكس فوا ام. كاين اللي يقول لي مسيو واش تخرج لنا نيجاتيف؟ دلتا فيما تشوف دلتا اون فارياسيون تقدر تخرج بوزيتيف تقدر تخرج لنا نيجاتيف، وهذا راه كيدل لينا واش عندنا ديبو ولا كوريزون. حيت الا خرجت لينا دلتا ام نيجاتيف يعني راه عندنا كوريزون دلتا ام نيجاتيف، الا خرجت لنا دلتا ام بوزيتيف يعني راه عندنا ديبو. هنا بيان سور حنا عارفين ان زد ان راه وقعت لها كوريزون، الوغ راه عادي ان دلتا ام تخرج نيجاتيف اللي هي ناقص اكس فوا ام. دابا لا كيسيون كي سو بوز اي سامبوز هي كيفاش غادي نجبدو هاد اكس. الوغ حنا عندنا لا كونتيتي ديليكتريسيتي كاينين جوج ديال لي ريلاسيون باش نحسبوها. كاينه لا ريلاسيون الاولى اللي هي اي فوا دلتا تي، كاينه لا ريلاسيون الثانيه اللي هي كونتيتي دو ماتيير ديال لي الكترون فوا لا كونستانت دو فاراداي كي est égal à 2x fois f. الوغ من هاد لي دو ريلاسيون نقدروا نستنتجوا ان 2x fois f est égal à i fois delta t. Q est égal à Q, alors I fois delta T est égal à 2x fois F. Alors maintenant, quand on joue X est égal à I fois delta T, elle a 2F. ومن هنا bien sûr كنقدروا اننا نعوضوا هنا كنديروا moins I fois delta T elle a 2F fois M. هذه هي لا فارياسيون دو ماس. وديما عقلوا ان دلتا ام الا خرجت نيجاتيف راه كوروزيون ولا خرجت بوزيتيف راه ديبو، يعني ماشي تخرج لك نيجاتيف وتقول راه عندي شي غلط، لا في اون فارياسيون دو ماس ممكن انها تنقص يعني تخرج نيجاتيف، وممكن ان هذاك لا بلاك تفيد بحال كيف موقع الفي او ويكون عندنا لا فارياسيون دو ماس بوزيتيف. الا فهمتوا لو كور ديال لي بيل
دابا ممكن انكم تشوفوا لي فيك فيرفيف ديالو بلوس لي كويف في لا بلاتفورم ديال كيزاكو.com اللي غنخلي لكم اللين ديالها في الديسكريبسيون. كيف ما كتلاحظوا في لي بيل لي ترانسفورماسيون كانوا سبونطاني، يعني ما كناش عارفين فين يكون لا نود، ما كناش عارفين فين يكون الكاثود، ما كناش عارفين فين تكون ديبو، ما كناش عارفين فين يكون كوروزيون. داكشي كان سبونطاني. الله غير شفنا انه اون اوبسيرفي كوروزيون في واحد البلاصه، اون اوبسيرفي ديبو في واحد البلاصه اخرى. في لو كور جاي لي ترانسفورماسيون ما يكونوش سبونطاني، لي ترانسفورماسيون غيكونوا فورسي، يعني حنا اللي غنتحكموا فين يكون الكاثود وحنا اللي غنتحكموا فين يكون لا نود.